بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وباحسن حال. حلقتنا النهارده ان شاء الله عن بلح البحر. هنعمله بطريقه سهله وبسيطه قوي قوي، وهنعمله كمان بالصوص الاحمر. في ناس بتعمله بالصوص الابيض، النهارده انا هعمله بالصوص الاحمر. دي طبعا حسب رغبه كل واحده. هنغسله بقى كويس قوي قوي يا جماعه، ليه طريقه للتنظيف علشان ما يكونش فيه رمل. وان شاء الله هنبدا مع بعض. اول حاجه هننضفه. انا حطيت في البدايه شويه ميه كده في السلطانيه علشان ابدا ادعكه بالفرشه. زي ما احنا شايفين كده بيتغسل كويس قوي قوي من جوه وكمان من بره. من جوه ازاي بتحاولي بالفرشه تدخليها كده، وكمان بتدخلي صبعك اللي هو الصغير ده تحاولي تنضفي بيه لو في اي حاجه جوه. وبعد كده هاخده تحت الحنفيه طبعا، وافضل اعمل نفس الموضوع ده تحت الميه والميه شغاله عليه، علشان لو في اي رمل ينزل منه خالص ويبقى نضيف معاكي. هدعكه كله بالطريقه دي الاول، وبعدين هاخده تحت الحنفيه واكمل تنظيفه بنفس الطريقه تاني. هعيدها تاني وتالت لحد ما اتاكد انه نضف تماما ومبقاش فيه اي رمل خالص. الخطوه دي مهمه قوي يا جماعه، غسيل بلح البحر. شايفين الميه؟ هاخده بقى تحت الحنفيه واعيد على نفس الطريقه، يعني نفس الخطوات هعملها تاني بس تحت الميه مره واتنين وتلاته. كده خلاص انا خلصت. شايفين نضف تماما اهو، والميه كمان شايفين ما شاء الله لونها بقى شفاف تاني. لو انت بقى خايفه قوي خلصت عملت الخطوات دي وعندك قلق ان يكون في رمل، ممكن تعملي ايه؟ ممكن تحط شويه ميه على النار يغلوا، وتنزليه فيهم لمده دقيقه ونص، مش اكتر من كده. هيفتح كله ولو في اي رمله هينزل فيها، وتطلعيه عشان تبداي تعمليه. اهم حاجه لو نزلتيه في ميه بتغلي ما تقعدوش اكتر من دقيقه ونص. كده بقى انا حطيت الطاسه على النار، وهبدأ احط 4 فصوص توم. حطيت الاول حاجة شوية زيت ذرة و4 فصوص توم مخرطاهم، وهسيبهم ياخدوا اللون الذهبي. التومة خلاص كده بدأت تاخد معايا اللون الذهبي. هنزل بكوباية طماطم كبيرة معصورة ومتصفية. وبعد كده هضيف كمون وملح، وعندي قرون فلفل مقطعاها شرايح طرنشات يعني. ده حراق يا جماعة، طبعا ده حسب الرغبة، عايزة تحطي بارد ماشي. وهضيف عليه كمان نص ليمونة، بس لما يتسبك معايا الطماطم تتسبك معايا شوية. ده بلح البحر بعد وهو مغسول ومتنضف طبعا. انا عصرت نص ليمونه يا جماعه بعد ما الطماطم ما اتسبكت كده معايا، وهنزل ببلح البحر على طول. طبعا المفروض ان هو يفتح معايا. لو اي واحده ما تفتحش معاكي تشيليها على طول ترميها، تعرفي ان هي ميته. لازم يفتح معاكي، لو ما فتحش معاكي يبقى كده بلح البحر بايظ. انا بس بقلبه كده علشان يشرب كله من الطماطم اللي انا عاملاها له. وهسيبه على النار. هو ما بيغيبش على النار يا جماعه، اقصى حاجه يعني 6 دقايق بالظبط هكون مخلصاه. طريقه سهله وبسيطه خالص، وبعدين ما بتحتاجيش تجيبي حاجه من بره. زي ما احنا شفنا كده. آه شويه زيت ذره، 4 فصوص توم متقطعين ومتخرطين قطع صغيره، وبعدين نزلنا عليهم بكوبايه عصير الطماطم معصوره ومتصفيه، كوبايه كبيره. وبعدين ملح، كمون، فلفل احمر حراق حسب الرغبه. وكمان ضفت نص ليمونه. وبعد ما الطماطم اتسبكت معايا نزلت على طول ببلح البحر فيها. ولما فتح معايا واستوى كده سبته على النار تقريبا 6 دقايق، وبعدين هشيله زي ما احنا شايفين كده. انا شلته طبعا علشان مش هقدمه في الصوص الاحمر على طول. انا كنت سلقه مكرونه
هنزلها في الصوص الاحمر بتاع بلح البحر، وهخليها تشرب منه، وبعدين هقدمه معاها. لو انت مش عايزه مكرونه ما تعمليش الخطوه دي، هتقدميه بالصوص الاحمر بتاعه في الطبق على طول. طبعا انت لو عايزه تعمليه بالصوص الابيض مش هتستخدمي خالص الطماطم، هتستبدليها على طول بالكريمه اللباني. كده خلاص المكرونه بقت جاهزه للتقديم. بعد ما شربت الصلصه بتاعت هحط بقى المكرونه، وهقدم معاها بلح البحر. القوقعه دي بقى لو انت عايزه تحط الجزء اللي فيها لحم معاها ماشي، وتشيل الجزء الفاضي. عايزه تقدميها على بعضها كده برضو عادي خالص. هزينها طبعا بالبقدونس. زي ما احنا شايفين كده يا جماعه، لازم بلح البحر لما ينزل على النار لازم يفتح. لو ما فتحش منك كده تعتبر بايظه، على طول تشيليها ترميها. لازم الجندوفلي بلح البحر لازم لما ينزل على النار القوقعه بتاعته تفتح كده معاكي اول ما تشم الحراره. وبكده يا جماعه نكون وصلنا لنهايه حلقتنا. طبعا عايزه اقول حاجه قبل ما اختم معاكم الحلقه. القوقعه يا ريت بعد ما تاكلوا بلح البحر تاكلوا اللحمه بتاعتها، بتحتفظوا بيها، لانها ممكن تستخدم في تقديم حاجات تانية، او تستخدم في الالوان بدل بلاتة الالوان. ممكن تستغلوها يعني في حاجات تانية مختلفة. طريقة سهلة وبسيطة قوي يا جماعة، اتمنى تكون عجبتكم. يا ريت ما تنسونيش باللايك والشير وتفعيل علامة الجرس علشان يوصلكم كل جديد، واشوفكم ان شاء الله على خير الحلقة الجاية.